اهو يا كوكي هيدخل ولا ايه؟ اه ايه ده بس العبد المره دي مش موجود. المره دي الابن, الابن بس فكره ينفع يدخله؟ ده فتح له الباب اهو خلاص بيرحب بيه كمان. ايه ده وبالحضن؟ يا آه. بختك يا مينا. ده قال له تعالى بقى وكده. هو مدخله البيت آه. من جوه يعني كمان مش بس فتح له الباب ده مدخله جوه البيت. شكله عامل له مفاجاه جوه. لا واضح انه الابن برضه ليه صلاحيات يعني يا كوكي ده عاملين شاي وبرتقان وحاجات كمان يعني برتقان. لا بجد يا بختك كمان يعني. شوفي هيشرب شاي كمان وده مقعده معاه يعني مقعده مع دخله البيت وقعده معاه و... آه. وبيحكوا كمان بيحكوا في حاجات. ايه ده امال ده الموضوع مختلف خالص عن العبد آه. لما مرضيش يدخله خالص حاجه غريبه جدا. مينا شكله مبسوط يا كوكو. طبعا. واضح كده ان الموضوع مختلف خالص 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 بين العبد وبين الابن. العبد هو عبد, هو راجل بيجي يشتغل الشغلانه بتاعته وياخد اجرته ويروح, ما عندوش حاجه تاني, ما عندوش حلول تانية, ما بيعملش حاجه تاني, ما عندوش اي صلاحيات. يجي مين عايز يدخل البيت ما ينفعش, هو البيت ده مش بتاعه, هيدخله ازاي؟ هو عبد. فهو ده العبد. لكن الابن بقى المره دي كان مختلف قوي. الابن البيت ده بتاعه. الابن راح مدخل مينا ورحب بيه وقعده في البيت بتاعه. مش بس قعده, ده جاب له اكل وشرب بقى. فواضح انه يعني البيت بتاعه ده الابن. البيت ده ملكه, البيت ده بتاعه, البيت ده كل الحاجات اللي فيه يا كريس بتاعته, فينفع يعزم على مينا بيها. لكن العبد مش كده, فالموضوع مختلف خالص. عارفين احنا المره اللي فاتت قلنا ده كان سر, بابا السماوي هو بابانا واحنا اولاده. عارفين ده معناه ايه؟ عارفين ده معناه ايه؟ يا معناه ايه؟ معناه انه كل حاجه عند بابا السماوي برضو بتاعتنا, زي ما كل حاجه عند بابا دي بابا كان بتاعت الابن, كل حاجه عند بابانا السماوي هي بتاعتنا.